هزت جريمة براكاج مروعة فجر اليوم 21 ديسمبر 2025 مدينة القيروان، وتحديدا لافهاش، وين مقهى الفطناصي. راح ضحيتها الشاب مروان بن محمد القذاب، مواليد 94، وسائق سيارة تاكسي. وحسب المعطيات الأولية مروان ركب معاه زوز أشخاص في التاكسي متاعو، تبين من بعد إنهم مجرمة. اعتداوا عليه بسكين ووجهوا له زوز طعنات خطيرة، طعنة في الصدر وطعنة على مستوى الرقبة. الإصابات كانت قاتلة، ومروان فارق الحياة رغم محاولات الإسعاف، لكن للأسف توفى. الجريمة هذه رجعت بقوة موضوع غياب الأمن وقلة وسائل الحماية، خاصة لسائقي التاكسي اللي يخرجوا يخدموا في الفجر ويغامروا بحياتهم كل نهار. مطالب كبيرة اليوم: تركيب كاميرات مراقبة في الشوارع وداخل التاكسيات، باش على الأقل كي تصير حكاية كما هذه يعرفوهم شكون، لأنه اللي ضربوا مروان التوا في حالة فرار، والتوا ما عرفوهم شكون. وبربي سواق التاكسيات، وبالأخص نهار السبت والأحد، الأغلبية تلقاهم في حالة سكر. أي واحد تشكوا فيه ما تركبوش معاكم وما تقفوش ليه. ربي إن شاء الله يرحم مروان، وربي يصبر أهله وعائلته، وإنا لله وإنا إليه راجعون.